السلام عليكم. في هذا الفيديو الخفيفة الظريفة غادي نهضروا على شنو هي الهوكي، اللي هي الفواقة اولا الحازوقة اولا الشهاقة، كل واحد وكيفاش كيسميها في المدينة ديالو بالدارجة. اذا شنو هي الحازوقة؟ شنو هما الاسباب ديالها وكيفاش ممكن تخلصوا منها؟ الحازوقة هي عبارة على واحد الانقباض لا إرادي ديال واحد العضلة اللي كتفصل لينا ما بين القفص الصدري والكرش، اللي كتسمى بديافراغم، كتلعب دور أساسي في التنفس. وهاد العضلة باش يوقع ليها الانقباض ولا التقلص كيتسد من وراها مباشرة الجزء العلوي ديال القصبة الهوائية لاغلوت اللي كتحتوي على الحبال الصوتية، وهي فاش كيخرج مع هذاك الصوت ديال الشهقة. دابا فاش عرفنا شنو هي الحازوقة وشنو هما الأعضاء المسؤولة عليها، أجي نعرفوا الأسباب ديالها. أولا ستيميلاسيون ولا تحفيز العضلة الفاصلة ما بين القفص الصدري وليزابدومين اللي هي ديافراغم. فاش كنشربوا الماء بالزربة ولا كناكلوا الماكلة بالزربة ولا فاش كيدوز لينا شوية الهواء مع الماكلة. ثانيا فاش كتنفخ المعدة، فاش كناكلوا بزاف الماكلة في دقة واحدة، أولا فاش كناخدو المشروبات الغازية، هادشي اللي كيأثر على ديافراغم. واخيرا ستريس بزاف ولا فاش كيضحك الواحد بزاف، هادشي حتى هو ممكن يسبب لينا في الحازوقة. دابا فاش عرفنا الاسباب ديال الحازوقة، اجي ندوزو لكيفاش ممكن تخلصوا منها الى جاتنا. عادة هاد الحازوقة كتمشي غير بوحديتها من ورا الوقت اللي كيمتد ما بين بضع دقائق الى بضع ساعات، وحنا باش ما نتسناوش هاد الوقت كامل ونسرعوا العملية غادي نشربوا الماء اولا نطلعوا النفس مزيان ونحبسوها، هادشي باش نهرسوا الريتم ديال الحازوقة، اولا نميلو شويه لقدام بهاد الطريقه باش هكا نرفعوا الضغط على ديافراغم اللي كنا شرحنا. اما في حاله استمرت الحازوقه اكثر من 48 ساعه، ضروري خاصكم تمشوا للطبيب لحقاش ممكن يكون مشكله الاعصاب. كنشكركم على تتبعكم الحلقة. ما تنسوش تابوناو معنا وتفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل فيديو جديد، وما تنسوش تتابعونا على الصفحات ديالنا تيك توك، انستغرام، فيسبوك، وخليو لينا كومونتير لتحت الا عندكم شي سؤال ولا اقتراح. حتى لهنا غادي نكونوا سالينا لا فيديو ديالنا. نتمنى من الكل يستافد ويفيد غيره ويحاول يبارطاجي هاد لا فيديو مع اكبر عدد من الناس، سواء اللي كتعرف سواء اللي ما كتعرفش، هكا باش تعم الفائده على الجميع وتكون سبب في انقاذ ارواح ممكن تكون انت واحد منهم. لحقاش الصحه كنز ما كيعرف بحقه غير اللي مريض، وإلا مشات الصحه مشى مولاها. ساهم معنا في هذه الحملة التوعوية باش تخليها صدقة جارية لك في الدنيا والآخرة. فالدال على الخير كفاعله، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ما تنساش الدعاء لنا في ظهر الغيب بالتوفيق للجميع.